والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في جواب عن سؤال، قال الصحابي رضي الله تعالى عنه للنبي صلى الله عليه وسلم: ما هي الأضاحي يا رسول الله؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم، لكل شعرة حسنة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، ولا تخشون سوى الله، وقولوا كلمة الحق دائما ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه كان للأوابين غفورا. إن الحمد لله نحمد الله تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله قد أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا إخواننا المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الجمع والجماعة، وبطنوا أنفسكم على السمع والطاعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثم ثنى بملائكة قدسه، ثم ثلث بالمؤمنين من برية جنه وإنسه، فقال ولم يزل قائلا كريما تشريفا لقدر حبيبه وتبجيلا وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما تحب وترضى له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى له. جزى الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو آله. وقال عليه الصلاة والسلام: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وسيدة نساء أهل الجنة سيدة فاطمة، وسيد الشهداء حمزة، وسيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم.
اللهم أنت القوي ونحن عبيدك الضعفاء. اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الأحد يا الله، أنت الصمد يا الله، لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وله الملك، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وعدد خلقه. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. اللهم أنت القوي ونحن عبيدك الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والكسل والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم قنا شرور أنفسنا. اللهم اعزم لنا على أرشد أمورنا. اللهم اغفر لنا وألحقنا بالرفيق الأعلى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين. اللهم ارحم موتانا واجبر. اللهم ارحم موتانا. اللهم ارحم مساكيننا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر.